Coucou les filles, je suis de retour. Alors, رجعت باش نجرب les produits اللي قلت لكم قبيله هادو باش نجرب les en fait le fond de teint. غنجرب également le primer ou نجربو الشفار. Donc je vais essayer de m'abstenir de faire des maquillages de fou. غنحاول ما كنعطيكمش الايمان لانني غادي ندير مكياج خفيف. المهم غادي نحاول ندير مكياج خفيف. اول حاجه البنات الا كنتو غادي تجربوا شي حاجه من علي اكسبريس من ويش من هذا يفو فو بروتيجي. دونك انا غادي ندير تونر ديال بيكسي في لا فيتامين سي. دونك سي ان تونر قالك برايتنين تونر ماشان تونيك اكليرسيسون هذا الوغ درتو في كلينكس ودابا غندوزو على وجهي كامل. العنق ايدالمون ما نساوش. و غادي نابليكي لا باز دو شانيل لو سيروم بلو كوم سا يكون كوم اون باريير يحمي لي وجهي. ما تعرفين نوضو فيها الحبوب ما تعرف باسكو سي دي تروك ان فيت ديال ويش ما عرفناهمش وناش مصنوعين ابار لو فون دو طون ان فيت كيهضروا عليه بالمزيان. وي مي جو سي با واش غيتي ليا بريك اوت اولا شي حاجه. دونك جي طاي بيان لو سيروم. ودابا البنات اون فا كومونسي بار لا باز اللي قالك All Matte Pore Invisible Face Primer. قال لك بان هاد لو سيروم هاد لو تروك هاد لو بتي تروك هذا غيخلي لك وجهك مات كامل. جو سي با سي جون اي ترو مي و غادي يخبي لي بور. داكشي اللي بغينا حنا وداكشي اللي بغا الشعب. الوغ j'en applique sur le nez ou في les zones في la zone T surtout où j'ai plein de sébum. لا باز بعدا الي با سيليكوني حيتاش ما كتلصقش بزاف الي واتري. شويه كيتلصق لي وجهي. دونك زدت منو شويه البنات باسكو جي رماركي اوكون ديفيرونس. وهاد المره في بلاصه ما ايطالي جي استامبي هكا بصبعي باش يدخل لو برودوي. جو سي با باسكو لي بور سور الجبهه ديالي باقي باينين. وهاد لو فلاكون il est tout petit زعما genre يدير لك 3 4 bon n'exagérons pas 4 5 utilisations et c'est bon. Bon là je vois que c'est un tout petit peu flouté ماشي بزاف un tout petit peu. هانتوما شويه كيفلوتي لي بور. هاد بون اش بان لكم البنات شويه ان تو بتي بو فلوتي. وي سافا ماشي بحال كيف كانوا قبيله. je dirais pas واو شويه مع الكاميرا وليكليراج نتوما راه ما كيبانوش لكم محال كاع مي ان تو بتي ريكيكي هنايا باقيين كيبانو هنا. Bon, ندوزو le fond de teint. J'ai peur un petit peu de la teinte, je sais pas parce que j'ai choisi au hasard la teinte parce que ils ont pas trop de teinte, trop de teinte dessus. Donc, غندير شويه هنا شويه هنا ياك قالك full coverage هنا هنا وهنا. الحاجه اللي غنديرها البنات هي ان اون بارتي دو فيزاج غنخدمها بالبيوتي بلاندر. الوغ كيما قلت لكم غادي ندير النص بالبيوتي بلاندر والنص الاخر غادي نخدمو لكم بالبانسو. يلا بسم الله. واو صراحه افيك بيوتي بلاندر خطير. غير هو فول كافريج نو غنقولو ميديوم تو فول كافريج. مات وي مات. الوغ
Voilà le côté de l'éponge. Donc je vais montrer que les pores باقين. Donc le primer n'a pas servi à grand chose. Les pores باقين كاينين. ندوزو دابا لو كوتي ديال بون طلعوا حتى لهنا وماشي فول كافريج ميديوم كافريج دونك غير خصني نزيد وردوا البال البنات خذوا اللي بغاو ياخذوا اون كولور شويه تكون فاتحه على لا كارناسيون ديالهم باسكو هنا سا سي اوكسيدي ان تو بتي بو هانتوما لو برودوي حطيتو كان بيض في الاول اي سي اوكسيدي دونك هاد الجهه نسيت خصني نخدمها بالبنزو وما تخليوش في وجهكم بزاف باسكو اون فوا كتخليوه في وجهكم شفتوا انا حطيته في الاول كان بلون خلعني كاع خلعتني لا كارناسيون مي vite fait il s'est oxydé, j'espère qu'il va pas s'oxyder plus. نهبطوا le produit de تحت ou je vais rajouter un peu parce que c'est pas du full coverage. It's not a full coverage, c'est medium, couvrance medium. Bon بحال هاد اللعبات كندير لهم هكا هكا غنزيد غير في البلايص اللي انا كنحتاج لا كوفرانس والخدمه ديالته بالبيوتي بلاندر احسن من الخدمه ديالته بالبانسو كيبقى كيعلق كيلصق فيه شفتو كي كان في الاول وشوفوا لتحت فوالا الوغ انا زدت شويه شوفوا كي كيبان هو الاندرتون فيه رائع سي ان اندرتون جانا اوليف سي تري جولي بون نغطيو الحجبان حتى من بعد نعاودوهم il est mat شفتو ما فيهش aucun reflet machin دابا ولا في الكفرج il faut en mettre en fait il faut en rajouter pour avoir full coverage une couvrance totale وتهبطوا العنق ديالكم باش في حاله ادامه اوكسيدان شفتو شوفوا الجناب بحال دايره كونتورين انا ما دايرهاش الوغ كو سي لو برودوي كي كومونس ا سوكسيدي bon j'adore la couvrance ديال le fond de teint il est bien par contre les pores non باقيين باينين comme pas possible وشوفوا وجهي كي ولا دابا سمر donc si vous voulez l'acheter البنات الا عجبكم الا عجبتكم لا تيكستور ديالو عجبكم عجبكم لو فون دو تان ان جينيرال il va falloir choisir une teinte اللي هي تكون فاتحه عليكم باش يلاه يتوكسيدا ويولي لا ميم كولور كو فوتر كارناسيون ماشي بحالي انا هكا دابا غادي نشوف كومون il s'interpose مع d'autres produits بحال هايلايتر كريم enfin je vais mettre l'anti cerne هو الاول احسن انتي سيرن في العالم البنات هو هذا و vous allez voir par vous-même تندير منه شو دونك كما قلت لكم جادور هاد لو برايمر الكونسيلر ديال ميبلين شوفوا شحال درت منه شوفوا لو ريزولتا غنوريه لكم tout de suite il cache les cernes il cache tout ما تمشيش لي ريدول il migre pas ما كيتحركش ورائع وكيحل لكم لو ريغار d'une façon incroyable تي هايلايتي لكم لتحت ديال العين il est magnifique il est magique شوف شوفوا la différence il est excellent topissime نديرو الجهه الاخرى ندير شويه في النيف je continue d'estomper شتي وفتح بحال هادي نيت تلقى البنات زوين quand tu as un fond de teint اللي هو plus bronzé que ta carnation tu peux l'utiliser غير هو utilise معاه un anti cerne اللي يكون شويه فاتح باش يفتح لك لا كولور شفتوا mais regardez-moi le fond de teint il est devenu سمر certes c'est pas cher je pense je l'ai eu chez $8 mais oui mais quand même il tient pas sa promesse j'ai dû rajouter 2 couches باش يلاه يكون couvrant
Donc il m'a dit comme j'ai dû rajouter 2 couches باش يلا يكون couvrant واستمر عليا il change de couleur. D'abord je vais utiliser la poudre ديال Huda Beauty sugar cookie غنديرها comme d'habitude avec mon éponge. شوفوا l'anti-cerne il a pas migré ما تيدخل لا في لي ريدول. il est magnifique cet anti-cerne. غادي ندير غير شويه من تحت عينيا pour baking باش نزيد نفتح les ailes du nez aussi un tout petit peu. غير شي شويه هنا les bords du nez فين ما لفتي يدخل le fond de teint هنا. J'ai fait juste هادشي pour pouvoir laisser la place le contouring. Alors now je vais prendre la palette ديال Make Up Forever ولا طلعت لكم في راسكم هادي غادي نبدلوها. غادي ناخذ la palette ديال Pro Conceal. je vais mélanger les deux couleurs et faire mon contouring avec. غناخذهم un pinceau. contouring البنات شحال من مره وريتكم كيفاش. دونك vous commencez من الودن ديالكم وكتنزلوا و vous arrêtez. alors كما قلت لكم البنات جو كومونس من هنا لهنا. ابري كنطلع لي طومب كنطلع الجبهه سورتو اللي عندها الجبهه كبيره بحالي غنديرو هكا ونعاودو ننزلو على ديك العظمه اللي عندنا ونحبسو في النص ديال العين ديالنا. ابري pour affiner شويه داك لو دوبل مونطون كندير كونتورين لهاد البلايص فوالا. و لو ني ما نساوش لو ني كنبداوه من هنا كنتمو هابطين. دونك انا كنزيد شويه ديال الكونتورين هنا باش كتبان لك شويه العين pour donner l'impression que العين راها مجبده. après je prends mon fixateur غنرش به ليبونج باش تسهل عليا ليستومباج. وديما البنات اون استومب vers le haut. نسقيت لكم عندي شي مريه هادي لا galère de ma vie les miroirs. شكون اللي يدير فيا خير ويعطيني ميغوار كادو. alors et j'estompe. j'ai appliqué le contouring غير في البلايص اللي ما درتش فيهم لا بودر. دابا غادي نرجع البنات لا بودر ديالتي. جو في با بودري لو نبودري هنا مزيان. جو في با بودري لو دوسو دو البلاصه فين درت الكونتورين باسكو هذيك البلاصه غنبودريوها ب كونتورين باودر. غندير لا بودر في هاد البلايص to make هذاك الكونتور ديالك سناتش و فوق النيف. سورتو الجبهه. دابا ملي ما مقداش حجباني فرحانه بالجبهه الرعده. دابا البنات اللي وليت بحال شي كيكه داخله الفران غنحيد كاع لا بودر. جيسي ما نديرش دي موفمون روتاتيف اولا دي موفمون اللي يقلعوا ليا كاع البرودوي. جو تابوت comme vous voyez. ça donne un joli effet. فوالا. ودابا اللي حجبنا تغطاو غادي نبداوهم from square one. je vais utiliser
نسيت قبل ما ندير لو تروك الحجبان غنديرو فيكساتور. عرفتي ريحتو ايفيكتيفمون اكزاكتومون بحال لو فون دو تان. اهم حاجه نديرو اننا نثبتو هادشي اللي خدمنا بان سبراي فيكساتور باش نحيدو نيت داك ليفي ديال الغبره ويبان الوجه ناتوريل بلوز او موان. عاد جو في اوتيليزي البنات لو براو ديفاينر ديال اناستازيا بيفرلي هيلز باش نمابي الحجبان ديالي. نمابي سا فو دير كنخدم لي زيكستريميتي هما الاولين. دونك كوم فو بوفي لو رماركي خدمت لي زيكستريميتي ديال الحجبان. دابا فاش غادي نبغي نخدم الحجبان غادي نحاول نخدم على شكل دي زاراشي. ان فيت جو سيمول بحال كاينين زغيبات، دونك غنبقى غير بدي زاراشي بحال هكا. شفتو باش تيبان بلوز او موان ناتوريل. وهنا لتحت كنغمقو pour faire un effet dégradé. دونك جي يوتيليزي البنات هاد البانسل اللي كيعطيك 3 ديال الزغيبات متابعين. هذا جو لي يوتيليزي باش عمرت القدام pour faire un effet كيما قلت لكم naturel. Après je vais prendre d'abord le gel ديال Makeup Revolution في la couleur dark brown هذا، وغادي ناخذ لو بانسو ديالي وغادي نحاول نغمق لي زيكستريميتي ديال الحاجب. فوالا فوالا با on dit ديما لي eyebrows are sisters but not twins, mais je suis satisfaite du résultat. donc نقيت من التحت نقيت عاوتاني من الفوق شويه، ça a donné un joli résultat. دابا غادي ندوزو للعينين. je cherche une couleur crème. فين هي لا باليت اللي كانت فيها لا كولور كريم؟ ها هي بالارض. اوبسي ها هي. دونك جو في بروندر البنات هاد لا كولور هادي وغادي نديرها من الفوق الحاجب، من هنا من تحت الحاجب باردون، وفوق العين كامله. دونك نسيت ما غادي نحل البنات هاد لاباليت اللي درت لكم عليها البارح دو نيو نيود، لو دوب ديال هدى بيوتي نيو نيود. ها هي راه باقا جديده. نسيت ما اوتيليزيتش ان فيت هاد البرايمر ديالها، دونك جو في اوتيليزي لو برايمر ديالها هو الاول. واو il est magnifique, il couvre bien. كاع البنات اللي عندهم لي ريدول كحوله فوق العين جو فو كونساي هاد لو برايمر اللي فيها رائع. نديرو ليه غير هكا. لا ميم شوز العين الاخرى. غادي نرجع لا باليت ديال هدى بيوتي اللي استعملنا قبيله هادي، و غادي ندير الفيكساتور. ان فيت سي كوم سي جو فيكسي هذاك باش ما يبقاش كيدخل ليا في الكريس ديالي وما يبقاش كيدخل في دوك لي ريد اللي كيكونوا فوق من العين. الصراحه واعر. j'estompe bien باش ما يتكونوش ليا دوك لي كرومو اللي خلاوها في الطبخ.
دابا البنات غادي ناخذ هاد لا كولور اللي سميتها سبانكت هادي هاد لو روز و جو في لوتيليزي فوق من لا بوبيير موبيل فوق من لو كرو دو لوي باردون شفتو شحال بيغمونتي et dire que ça c'est à 100 dirhams. C'est super pigmenté. ناخذ نفس la couleur de l'autre côté. Pigmentation incroyable. Alors to soften باش نبرد شويه هذاك الفوق ديال العين ديالي غادي ناخذ هاد لا كولور اللي سميتها تيكو هاد لو روز هذا في لو ميم بانسو غير غادي نسوسو مزيان غادي ناخذ تيكو و غنخدم به هنا الفوق باش ندمج هذوك لي كولور باش ما يبقاوش تيبانو هارش. La pigmentation elle est magnifique. La même chose du même côté. أجمل la pigmentation البنات شفتوا comment elle est magnifique. Alors غادي ناخذ البنات لوف بايت هاد لا كولور هادي ونخلطها مع التيز مع هاد لا كولور لوف بايت مع التيز وغادي نديرهم اون اوبليك في هاد لو كوتي هذا باش pour intensifier un tout petit peu la couleur. و aucun fallout في العين ديالي ما طاح حتى شي حاجه. j'étire un tout petit peu mais je garde. Voilà c'est fait. دونك نسيت ما درتش واحد الحاجه جو في بروندر اون لانجيت نقيه بعدا هي الاولى وغادي نحيد لو فون دو تان من لي ليفر et je vais utiliser mon baume à lèvres favori du moment سميتو bon Icon Beauty ولا Icon Beauty Intensive Treatment for very dry and chapped lips. مع هاد البرد c'est tout ce qu'il faut. Donc on prend un tout petit peu et je vais le laisser hydrater mes lèvres en attendant. شتو ça donne un joli rose les lèvres و en même temps كنحسوا به شويه تيحرق دونك شويه كيبلامبي لي ليفر ما تنقولكمش كينفخ لي ليفر mais remarquez depuis le début حتى لدابا فاش درتو شويه بلامبا ليا لي ليفر ديالي. دونك كوم جو دي البنات اون بون باليت ديما خاص يكون فيها ان بيج اولا اون كولور كريم اي ان نوار. هادي فيها لو بيج ولا كولور كريم مي ما فيهاش لو نوار. دونك غادي نرجعوا لا باليت هدى بيوتي روز جولد الاولانيه. je vais prendre le black truffle هاد لو نوار اللي فيها et je vais l'appliquer avec un pinceau très précis في l'extrémité de العين ديالي وغنجرو شويه. Voilà donc j'ai essayé de smoker avec الاخر ديال العين ديالي mais en même temps درت ليه en fait je l'ai bien estampé avec le rose comme ça ما يبقاوش les démarcations. دابا البنات غادي ناخذ comme vous le savez tous j'adore دوك الهالف كات كريس ماشي كات كريس كامله مي غير النص ديالها. donc j'ai pris un pinceau je vais essayer de prendre هذا كاع اللي داير بحال هكا. غادي ناخذ لانتي سيرم في وسط منو و je vais essayer باش نقي الكريس ديالي. ديما ديروه وشوفوا الفوق باش تيتراسا لكم البلاصه ديريكتومون فين غادي ديروا الكات كريس ديالكم. انا نوريكم في العين الاخرى. دونك باش تعرفوا كيفاش en fait comment faire كتابليكيو
le produit sur la paupière mobile وكتشوفوا الفوق. فوالا كيتراسا لكم البلاصه اللي خصكم تتبعوا. يعطيكم بحال هكا، خصكم غير تجيبوهم متوازيين. Voilà, je vais prendre un beauty blender et essayer d'estamper واحد شويه les bords. Alors البنات, voilà, après ma estampeta, je vais essayer de chercher un pinceau اللي يكون بحال هكا بلا، وغادي ناخذ هاد لا كولور سميتها Daydream. هادي غنعمر لو بانسو وغنحطو لا كولور في البلاصه اللي حطينا فيها لونتيسير قبل. Je crois qu'avec les couleurs c'est mieux de les déposer peu. هي كتبان mais ça donne plus d'intensité لا حطيتها بصبعك. انا دفاري شفتو. Bien sûr, je vais reprendre la couleur Love Bite et je vais essayer de l'intégrer. Je vais voir la différence. Alors, درت du crayon noir la muqueuse supérieure ou la muqueuse inférieure. درت هذا ديال Flormar. Vous savez très bien que كان حماق عليه البنات. الا لقيتو هذا الكريون Flormar, ne le ratez pas. دابا غادي ندوز لو كريون دوبل امبو اللي كانت فيه باش قادي تحجباني. فيه de l'autre côté un eyeliner. Donc je vais appliquer l'eyeliner الفوق. Je vais étirer mon eyeliner الجناب ونجرها لداخل. باغي de l'autre côté غنبدا من الجناب وغنجر لداخل. J'ai essayé باش نقرب لكم شويه البنات. دابا je vais essayer de prendre هاد la couleur Love Bite وغنديرها من تحت من العين ديالي. احسن يكون ان بانسو بلا بحال هكا اللي يكون طويل باش يابليكي لكم لا كولور فريمون في لو غا دو سيل. شفتوا où j'ai également dégradé la couleur بهاد la couleur raw باش عطاتني هاد ليفي هذا. دابا غندوزو لي فوسيل اللي خدينا حتى هما من ويش. الوغ j'applique ma colle. Je prends le fossile غنتويستي واحد شويه بحال هكا et je viens le poser فوق من لا كول ديالتي. Yay! Nous avons finalement un winner. Les fossiles, ils sont magnifiques. Ils sont topissimes. Je vois. On dirait que c'est du naturel. Ils sont super. Voilà. Ils sont vraiment magnifiques. Voilà. La deuxième étape, bronzer. Et qui n'aime pas ça,
Donc je vais aller chercher ma palette ديال البرونزر Cheek Leaders Pink Squad هادي. غناخد mon pinceau de bronzer. غادي ناخد شويه alors je vais prendre شويه من هولا وشويه من دالاس. Et on les applique. شتو داكشي باش ما يجيكمش نخبز داكشي علاش قلت لكم قبيله ما نديروش باودر في البلايص اللي درنا فيهم برونزر باسكو غنديروا لهم برونزر باودر دونك سايره. وشوفوا قنانفي راه تنفخوا شويه شفتوا لي بور دو ني. دونك ابري جي ابليكي خديت شويه من تيكو اوبسي خديت من تيكو Dandelion pardon ou California خلطتهم. Ça m'a donné un très joli rose, surtout que هذا فيهم شويه les paillettes enfin les irisés, donc ça me donne un effet bonne nuit immédiat. Après je vais prendre ma palette highlighter اللي كنحماق عليها. غناخد un pinceau d'highlighter غادي نرش بعدا لو فيكساتور ديالي باش نثبت هادشي كله. Ça sent bon. J'adore ريحة الفور دو طون ودارها دابا ليا فهذا سي لو غيف. غناخد ماركي خديت لو هايلايتر خديت هذا وهذا. واو je m'extasie انا devant هاد لا باليت parce qu'elle est super. غندير شويه الفم l'arc de Cupidon. غنزيد شويه et puis j'estompe. C'est un très joli glow. Vous pouvez prendre même un pinceau plus petit. Et je prends un tout petit peu d'highlighter où je l'applique هنا. مسحت لا بوش ديالتي من لو بوم على ليفر اللي كنت دايره. Je vais commencer par la couleur Venus chez Huda Beauty. Je vais l'appliquer sur la totalité des lèvres. En évitant l'arc de Cupidon. وغناخد من بعد la couleur Muse. غنديرها الوسط. Un eye blot. Et voilà, voici le résultat final. J'espère يكون عجبكم. Donc voici les yeux qui يجيو. Et voici la totalité du look. J'espère que je vous fais d'énormes bisous les filles. Bye bye, à la prochaine.